Bismillah. Salam alaikum. On va faire l'exercice numéro 2. L'exercice 2. Donc la question 1, déterminer le sens de rotation de mouvement. La question 2, déterminer ou trouver l'expression de l'accélération angulaire θ de point. Donc on a رسمت واحد الرسم هنا. Donc pour déterminer le sens du mouvement. دونك الملاحظه الاولى انا حطيت لكم هنا 200 غرام و 300 غرام، هذا غادي يجر وهذا غادي يجر، فين غادي يمشي لو سونس؟ دونك انا بالعاني حطيت 200 300 باش يكون الجواب العكس تاع داكشي اللي نتوما تعتقدوا. 300 ما غاش نقارن هنا لي فورس، ولكن خصني نقارن لي مومون دي فورس. غادي ناخذ ان فورس هنا و ان فورس هنا، غادي نقارن هاد لي فورس بجوج. دونك اس 2 غادي يكون لو كوريتي ديالو هو اس 2، البيلون فورس عندي بي 2 ونسمي هذه طونسيون فيل 2. هذه غنسميها تي بريم 2. تي بريم 2 مع تي 2 عندهم ميم انتونسيتي لحقاش لو فيل اي انكستونسيبل اي سون ماس. ندوزو لهنا، هنا غادي يكون عندي لو بوا غنسميه بي 1، قلنا موفمون سون فروتمون ار 1، وهذه غنسميها تي 1، هذه نسميوها تي بريم 1. دونك بغيت نشوف لو سونس دو موفمون، واش لو موفمون غادي يمشي هنا ولا غادي يمشي هنا. كان غادي يمشي هنا تنقولوا ميم سونس دو روتاسيون كو لي زيغوي دي مونطر، كان غادي يمشي هنا تنقولوا سونس كونترير. دونك الجواب هو غادي نقارن هذه غتجر وهذه، غادي نقارن لو مومون ديال هاد لا فورس و لو مومون ديال هاد لا فورس. دونك غنقارن لو مومون بارابور ا دلتا، دلتا كاين هنا ديال تي بريم 2 اون فالور ابسولو، اي لو مومون ديال تي بريم 1 اون فالور ابسولي. اللي كبير فيهم هو اللي غادي يجر، بحال لي فورس. دونك اون دي اف 1 كبيره على اف 2، الا كانت اف 1 هي اللي فيها ستيلو كبيره غتمشي هنا، الا كانت اف 2 غتمشي هنا. ولكن لورسكون بارل دو موفمون دو روتاسيون اللي عنده المومون كبير، نحسبوا دابا المومون ديال هذه. دونك اول ملاحظه تي بريم 2 ايكالا تي 2. الملاحظه الاولى تتبان لكم، بغيت نحسب تي 2 شحال تساوي. دونك اون فا ايتيديي لو كور اس 2. لي فورس اللي عندنا شكون هما؟ عندنا بي 2 مع تي 2. غادي نحسبوا لورسك لو سيستيم كامل ايموبيل، لورسك لي اون ايكيليبر. دونك تي 2 بلس تي 2 ايكالا ام ا ايكالا 0 لورسك اون ايكيليبر، لحقاش با دو موفمون لا ايكالا 0. اون فا فير اون بروجيكسيون بحال لتحت بحال الفوق. اما غتعطينا بي 2 موان تي 2 ايكالا 0 الا درت بروجيكسيون هنا، ولا درت بروجيكسيون الفوق غتعطينا موان بلس بحال بحال. دونك اشنو هي تي 2؟ هي بي 2. واشنو هي بي 2؟ هي ام 2 فوا جي. دونك لو مومون ديال تي بريم 2 اشنو غادي يكون؟ تيبان لكم ياك لو مومون ديال تي بريم 2. دونك ما تيبانش هنا. لو مومون ديال تي بريم 2 بارابور ا دلتا هي لا فورس فوا لا ديستونس. لا فورس هي تي 2 ولا تي بريم 2 فوا ار 2. هذا هو لو مومون. تيبان لكم اشنو هي تي بريم 2؟ تي بريم 2 هي تي 2، واشنو هي تي 2؟ هي ام 2 جي. دونك لو مومون ديال هذه هي ام 2 فوا جي فوا ار 2. سالينا مع هذه. ندوزو للثانيه، ندوزو للجهه الاخرى. اون فا ايتيديي لو كور اس 2. لو كور اس 2 اش فيه؟ لو كور اس 2 فيه بي 1 تي 1 بلس ار 1 ايكالا ام ا 1. لو موفمون قلنا هنا ايموبيل ولا اون ايكيليبر، دونك ايكالا 0. نديرو بروجيكسيون من فوق ولا لتحت ماشي مشكل، نديرو هابطين لتحت، حنا ما كاينش مشكل عندنا لان غادي تكون 0. بحال ندير نضرب في موان بحال ما نضربش موان. بي كلكم عارفين هي ام 1 جي سينيس الفا. تي 1 تي 1 غاديه لهي وحنا خدينا لتحت هي موان تي 1، والار سون فروتمون دونك بلس 0 ايكالا 0. دونك اشنو هي تي 1؟ هي ام 1 جي سينيس الفا. حنا بغينا لو مومون ديال تي بريم 1. لو مومون ديال تي بريم 1 بشحال بعيده تي بريم 1 على السونتر؟ ار 1. دونك هي تي بريم 1 فوا ار 1. لاحظوا معايا ما خديت لا بلس لا موان، خديت اون فالور ابسولي. مع بشحال تي بريم 1؟ تي بريم 1 هي تي 1، نفس الملاحظه اللي قلنا هنا. تي بريم 1 هي تي 1. علاش؟ لان لو فيل انكستونسيبل اي سون ماس. دونك اشنو هي تي بريم 1؟ تي بريم 1 هي ام 1 جي سينيس الفا فوا ار 1.
ندوزو نقارنو دابا هادي مع هادي، بلا ما نقارنو عندي جي مع جي مكايناش، وعطيتكم ار دو هي دو فوا ار ان، دونك غتمشي هاد الار دو غتبقى هنا جوج، واش غتبقى ليا هنا دو ام دو ماشي ايكال، ولكن غادي نقارن، غتبقى ليا هنا دو ام دو، وهنا اش غادي يبقى ليا؟ عندنا الار مشات مع الار، غتبقى ليا الام ان فوا سيني سالفا، سيني سالفا تاع 30 هي 1 على 2، بحال غتبقى ليا الام ان على 2. دونك الا قارنت 2 ام 2 شحال عطيتكم ام 2؟ عطيتكم 200، الا ضربتها في 2 غتعطينا 400. وهنا الام ان عطيتكم 300 الا قسمتها على 2 هي 150، شكون هي كبيره؟ 400 كبيره. دونك لو سونس فين غادي يكون؟ لو سونس غادي يكون غادي هنا. دونك عكس عقارب الساعه، لو سونس كونترير دي سونس دي زيغوي دي مونتر. هو السؤال الاول. دوزو للسؤال الثاني. السؤال الثاني بغينا دابا لو موفمون كامل، بغينا لاكسيليراسيون ا تيتا دو بوين. دونك غادي نعاود التمرين من الاول. بان لي غادي نقسم الفيديو يمكن لان غادي طوال الفيديو، غادي نوقف وندير سويت. كيستيون 2 ونوقف وعاد نكمل لكم الفيديو.